بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إن شاء الله نتكلم مع بعض النهاردة عن نبي الله إدريس. من هو إدريس؟ طبعا روي أنه هو من أبناء من أحفاد اللي هو شيس ابن آدم اللي منه الذرية كلها. وكان طبعا قلنا إن شيس خلف واحد اسمه أنوش، وبعد أنوش خلف عنوخ. عنوخ إن هو طبعا يقال إن هو إدريس. قال تعالى: واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. النهاردة إن الله تعالى أثنى عليه ووصفه بالنبوة وأنه هو صديق. وطبعا لكن يقال إن سيدنا إدريس عليه السلام كان خياط، كان كثير التسبيح، كان طول النهار يسبح، كل ما يدي غرزة يسبح فيها يقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. على طول يسبح الأربع تسبيحات دول، ولو كان فاتت منه غرزة ما سبحش يفكها تاني عشان يسبح التسبيح ده. كان سبحان الله كان أعماله الصالحة، كان يقال إن هو ربنا رفعه مكانا عليا. بيقول ليه رفعتك مكان عليه؟ لأن أعمالك يا إدريس بتوصل لي قد أهل الأرض كلهم. يعني كل اليوم اللي أنت بتعيش فيه وبتسبح فيه ما بيجيش الناس كلها ما بتسبحش قد أنت ما بتسبح. عشان كده ربنا رفعناه مكانا عليا. ويقال إن إدريس ده أول من خط بالقلم، وهو أدرك من حياة آدم عليه السلام 308 سنة. احنا قلنا آدم عليه السلام عاش كام؟ عاش 1000 سنة. سيدنا إدريس طبعا كان من أحفاد آدم، من إيه؟ من أبنائه الأوائل طبعا، إن هو من تاني أو تالت جيل بعد سيدنا شيس. طب يبقى النهاردة ذكر ابن عباس بيقول إن الله أوحى إليه إني أرفع لك كل يوم عمل بني آدم من التسبيح والعمل الصالح. فأحب طبعا سيدنا إدريس إن هو يزداد عملا. فلما آتاه ملك من الملائكة كان خليل له، فقال له أنا نفسي تقول لي ملك الموت يأجل الموت شوية، لأن أنا كل يوم بيزيد معايا، يعني سبحانه وتعالى بيزيد فيه الحسنات. زي ما احنا نقول الله سبحان الله ارزقنا يعني عمرا طويلا وعملا صالحا، يعني يكتر في عمرنا ويكتر في عملنا الصالح. يقول خيركم من طال عمره وزاد عمله الصالح طبعا، لكن ما يعيش وبيعمل أعمال سيئة. كان سيدنا إدريس عليه السلام كان بيعمل أعمال صالحة كتير، فكان اليوم بالنسبة له كان كله بيزداد من حسناته وبيزداد من عمله الصالح الجميل. وطبعا يقال إن هذا الملك اللي هو كان خليل سيدنا إدريس رفعه في السماء، شاله على ظهره، شاله بجناحيه وطلعه إلى السماء عشان يكلم ملك الموت يقول له لو في موت أجل إدريس شوية عشان ما يموتش. فهو طلع للسماء الرابعة فلقى ملك الموت، فبيقول له يا ملك الموت إدريس بيقول لك أجله شوية، لو كنت يعني على أساس إن أنت ما تجيلوش قريب لحد ما إيه ما يعمل أعمال صالحة كتير. قال له هو فين إدريس ده أنا بدور عليه. ربنا قال لي اقبض روحه في السماء الرابعة. أقول يا رب إزاي؟ ده هو في الأرض أقبض روحه إزاي؟ قال له أهو ده هو فوق ظهري أهو أنا شايله أهو بجناحي. قال سبحان الله. عشان كده ربنا أمرني إن أنا أقبض روحه في السماء الرابعة. وقبض روح سيدنا إدريس في السماء الرابعة لقول إيه ورفعناه مكانا عليا. ومكان عليه إن هو قبض روحه فين؟ في السماء الرابعة. سبحان الله. وروي أن النبي عليه الصلاة والسلام طلع رحلة الإسراء والمعراج وأعرج إلى السماء مع سيدنا جبريل. طلع السماء الأولى وسلم على ابن آدم عليه السلام، فقالوا أهلا بالابن الصالح والنبي الصالح. وطلع للسماء الثانية وسلم على مين؟ على ابنة الخالق اللي هو سيدنا عيسى وسيدنا يحيى عليهم السلام. والسماء الثالثة سلم على سيدنا يوسف عليه السلام. والسماء الرابعة لقى مين؟ سيدنا إدريس عليه السلام وسلم عليه، قال له بالأهلا بالأخ الصالح والنبي الصالح، بس ما قالوش بالابن الصالح. فيقال إن هو والله أعلم زي ما قال له آدم. قال لي يعني ممكن يكون هو، يعني في أحد الأحاديث بيقول إنه سيدنا إدريس هو سيدنا إلياس ابن آدم. لو كان هو من أبناء آدم كان قال له أهلا بالابن الصالح. ويقال والله أعلم. طب وبعد كده النبي عليه الصلاة والسلام في السماء الخامسة سلم على سيدنا مين؟ سيدنا هارون.
السماء السادسة على سيدنا موسى عليه السلام، السابعة لقى سيدنا إبراهيم عليه السلام ساند ظهره على البيت المعمور، وساب إيه سبحانه وتعالى وفوقيه إيه عرش الرحمن. يبقى النهاردة لما النبي عليه الصلاة والسلام طلع وشاف سيدنا إدريس وسلم عليه في السماء الرابعة تصديقا، اللي هو يعني مات الله أعلم في السماء الرابعة وقبض روحه هناك. إلى لقاء آخر إن شاء الله نستكمل مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.